صار الصديق. اخويا ما ترجع بعد علينا، صارت صديق تنام بنعش ونشيعك بدينا. يا خويا تعوفنا اذا كان الفراق يوم فكيف اذا كان الفراق طويل طويل. خويا تشاول حسين، تشاول حسين، الحرق بالخيمة لكن ويا تشاول حسين وقلت للحافر وقف. تشاول حسين الحاد يقول نمشي، ويا تشاول حسين قلت له شلون اعوف على الوطيه. هاي الفاقد هسه بمولاتك زينب ايش ما جرى على عيال الحسين. انا يوجعني خويا يوجعني، انا عيوني من بعدكم يوجعني يا خويا. خويا عيوني من بعدك يا يوجعني. ملفاني رعد خويا ملفاني، يا ريت تجاب علمك ملفاني. خويا ملفاني بجفن عقبك يا غالي يا غالي يا غالي. خويا ملفاني ملفاني يا ملفاني يا شلون البيت بعدك ملفاني ملفاني. يحق لي وياك موتتنا السوية يا اخويا. خويا يحق لي وياك وياك موتتنا السوية يا خويا يا ما قعدنا وسولفينا يا خويا. السابع قضى، ترى السابع قضى وما رد اخونا يا ما يا ما يا ما يا. ترى وعونا اللي يشوف اليوم عونا يا خويا. ترى يا اهل الرحام يا اهل الرحايا يما اخذونا يا ترى وابن امه راح ترى عيونه يا اخويا. اذا يسمعنا خيا خويا يا ما يا ما يا يا ما يا. ترى وابن امه راح يا ترى عيونه عيونه يا اخويا. اسمع بعد والله شو تقول له. خويا السابع قضى رعد، خويا السابع قضى وخال مكانه يا ما يا. ترى خويا الاخ ماك بحنانه يا خويا. اي والله الاخ حزام الظهر. ترى يا ضحكته يا ضحكته وطيب لسانه يا ما يا. ترى وردناك خويا اقعد ويانا يا خويا. خويا ذولا ربعك ذولا عمامك ذولا اخوتك خويا يردونك كل يوم يا ما قعدنا يا خويا يا ما قعدنا وسولفنا. شايف من تمشي للمقبرة وتقعد على قبر عزيزك شو تقول له؟ يا مقبرة يا مقبرة ترابك عمانة يا ترى بيك العزيز وفيذران اخوي. اي والله صح اخويا، لا تخليها بقلبك، الاخ حزام الظهر. اما يا اخ اسمع اسمع، راح الامس قاعد ويانا، راح اخوكم، راح صاحبكم، راح الامس قاعد ويانا، يا ترى طول سفرته وما اجانا يا اخويا. ترى يا مقبره يا مقبره يا مقبره بعيدة علينا علينا يا ترى بيتش ندفن عزنا ولينا يا اخويا. خدمتك ويلي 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 خوياي خاخد ردوا لو نقطع الظل. يا مقبره يا مقبره بعيد علينا يا ترى بيتش ندفن عزنا ولينا يا اخويا. خويا ياكون بس مرة يجينا، خويا بس مرة يجينا يا ترى ريته يجي ويسمع بكينا الاخو يا اخويا. خويا ريته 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 يجي ويسمع بكينا. ويلي ويلي خويا انا ترد ولا نقطع الظل رعب خويا. شايف بعد شلون تعاتب خيك شو تقول له؟ خويا خويا السابع قضى خويا تقول ايش عجب ما مر علي، ترى السابع قضى ودارك خليه. خويا وعقبك بعد ياهو ترى وعلى الموت شاكل ايش بدا يا الاخويا. ترى ما حد يحس باللتمه ولا غير الام، ام الولد هاي الربة، هاي التعبت، هاي اللولة. شو تقول والله ام الولد اذا تسمعني امه؟ يما نعش من رحت، نعش من رحت يا هو اللي يشيله، اللي يشيل فراقك يا الولد ما بي حيله. يما نعش من رحت يا هو اللي يشيله، ترى فراقك يا الولد ما بي حيله حيله اخويا. يما على فراق الولد، على فراق الابن، روح عليلة عليلة يا مايا، ترى تضرب راحتك كلش ثقيل اخويا. انا تضرب راحتك كلش ثقيلة يا مايا. اسمع والله اخوته، شايف من تقعد ويا خيك مرات من تلتام السولف شو تقول له؟ اسمع حلوة الأخو، حلوة الأخو موجود يماك، ترى تشتم وتشم ريحة أمك يا أخويا. خادمك خادمك. حلوة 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 يا رعد خويا، حلوة الأخو موجود يماك، ترى تشتم وتشم ريحة أمك. لا راح عناياك حرق دماياك، ترى يبقى ولا ينسى عمك يا اخويا. بعد اضف الشاعر عباس عبد الرضا بهاي الابيات بحق الاخوه. اسمع بالله المفارق يا اخي شو يقول له؟ هاي الصدق، هاي الصدق يا ناس كلفه، بويا كلفه يا ترى من الاخو بالقبر يخفى يا اخويا. وياك يفزع قبل شفه يا هسه رعد راح وتوفى يا اخويا يا اخويا. اسمع الاخ من يوقف على قبر خيه ويعاتبه شو له بالله خويا ابن امي ابن امي ابن امي ابن امي ابن ام هذا اليوم ويانا، ابن ام هذا اليوم وينا، قالوا صدق شو غفت عينه عينه يا اخويا. خويا تشاوين لو يرجع علينا يا رعد تشاوين لو يرجع علينا يا ترى من الفراق ايش صار فينا يا اخويا. خويا من الفراق صار فينا يا صار فينا. بعد ابناء عموم تمني يعاتبون اخوهم شو قلنا اسمع بعد يلا. اضافنا الشاعر عباس عبد الرضا بهاي الابيات. ناحت علي كلها عمامه يا رعد اقعد اسمع عمامك، اقعد هاي اخوتك هاي ربعاياك، خويا ناحت عليه كلها عمام عمايمه يا ترى ومن الحزن ما تشيلها اخويا. خادم ترى ناحت عليه كلها عمامه يا ترى ومن الحزن ما تشيلها يا اخويا. يا باب ترى بعدك ويانا الرسم ما غاب، خويا بعدك ويانا يا الرسيم ما غايب يا بعدك ويانا الرسم ما غايب ما بيك جاي اليوم لينا خويا ما بيك جاي اليوم لينا، خلونا نلتمس وتسولف علينا يا ابويا. اليوم سامع خويا ما تجينا انا ما صدق احنا تفارقنا ابويا، ترى ما صدق احنا يا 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 تفارقينا يا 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 ابويا بعد مو وقت الوداع، ابويا بعد مو وقت الوداع، ترى مو وقت نوم طمك القاع يا اخويا. يا تعب واسفه من صدق ضايع الابوي، والله ضاع تعبك ابويا ساعدك الله. يا وزبه يا وزبه يا وزبه يا وزبه يا ابويا، يا تعب واسفه من صدق ضاع، ترى وزبه الليالي تبوقك بساعة يا ابويا. خويا وزبه الليالي الليالي شايف امهاتنا مرات من يقعد انا ولدي يعاتبه تقول له يا كون ويلي يا كون موتتنا سوية، رعيد ابويا ولا ضيب قلب المر علي يا ابويا. هو الولد والولد بالقلب ينضم. اي والله ينضم بالقلب ويساعدك الله. هو الولد بالقلب ينضم بويا ينضم، ترى موش بقبر من وقت ينطم يا ابويا. خدمتك يا بعد قلبي بويا ريحان عمره هواي ينشايم، ترى ويا شوفته للجرح بلسم يا ابويا. هاي لسان عمامي شو يقولون؟ اهلا بكوا اهلا بكوا هاليوم كلهم، اهلا بكوا هاليوم كلهم، ترى من وقت لما انشال بينهم افراق الولد، افراق الولد، افراق الولد وبين حزنهم، ترى وصفه غفل وصفه غفل من راح منهم يا ابويا، وصفه غفل من راح منهم، من رايح منهم، منهم. آخ يقول عادة الأم لما يكبر الشاب تحضر العرسة. اسمع هذا شو تقول أم الولد؟ ربيت الولد ويا ربيت الولد والعرسة تاني رعد، ويا ربيت الولد والعرسة تاني، وخبر موت غفل يا ناس جاني، ترى ربيت الولد ربيت الولد. يا ام الولد محضر عرسك رعد يمه، ربيت الولد والعرسة تاني، وخبر موت غفل يا ناس جاني، ترى وفقد الولد وفقد الولد يا مايات هل دوهناني يا ماياي، ترى صوابك الف طقن وعمان وعمان اخوي يا خويا. اسمع اخوته يا خويا ما سمع صوتك وين ربعك يا خويا ما سمع صوتك، ترى صار الصبح قوموا يا خوتك. خويا حاكيني حاكيني لا تبطي بسكوته ما ياك، ترى ما صدقت لي حس موتك. أنا ما صدقت لي حس موتك. وهاي القصيدة خلنا نشوف الآية شو تقول له. صار الصديق أخويا ما ترجع بعد علينا، صار الصديق تنام بنعش ونشيعك بدينا، يا خويا تعوفنا وبعد ما تشوفنا، هاي شبيك يا هو اللي يقدر فراقك، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.